السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سعيدة بالتواصل معكم من جديد على قناتي وقناتكم مني الفكرة ومنك التطبيق. فيديو تحت طلب إحدى المتتبعات، بغات الطريقة ديال كيفاش كنبرمو الحرير ديال الراندا. شكرا اختي على الدعم وشكرا على السؤال ديالك، وانا لبيت الطلب ديالك. كناخذوا الحرير على جوج شعرات، من الاحسن على جوج شعرات لان الخدمة ديالو كتكون زوينة وانيقه، زوينة الخدمة على جوج شعرات. كناخذ واحد الشوكة او كنثبتها في واحد شي مخيده هكا صغيرة. صراحة هاد الطريقة ديال الشوكة راه احسن من الطرق الاخرين، كاينين طرق ثانية ولكن هذه زوينة وعملية وكتخدمي زوين. كناخذ هذاك تندور على هذاك الحرير، كنحصل على جوج الاطراف متساوية، تنخدم طرف بطرف. كنلوي الطرف الاول على الاصبع ديالي وتنحكمو مزيان لي تسلت ليا وانا تنبرم، وتناخذ الطرف الثاني كنبدا به هو الاول تنبرمو. كنتاكد قبل ما نبرم تنتاكد بان هذاك الشعرات عندي متساويين، عندي هذوك الرويسات ديالهم قادين قد قد، وحده ما فايته الاخرى وصافي هكا. وتنبدا صافي ملي كنتاكد بانهم راه قد قد، حيت الا ما كانوش متساويين تيخسروا لينا ملي كنبغيو ندخلوا تنبغيو نخدموا وتندخلوا الابره تتخسر لينا هذاك البريم تيتحل. صافي تنبدا من الاسفل، يعني من الكف ديالي نحو الاصابع، تنبدا من الكف وانا طالعه جهة الاصابع. تندير مرة وجوج بنفس الطريقة، ندير غير جوج المرات بركة، ما نبرموش بزاف راه تيخسر الا الطبرم بزاف ما تيجيش الخدمة ديالو زوينة بحال تيتعقد. نفس الطريقة هذاك اللي برمتو غادي نلوي على الاصبع ديالي وغندوز للطرف الثاني حتى هو، كنتاكد بان دوك الرويسات ديالو متقادين، وكنبدا بنفس الطريقة كما درت في الاول غندير في الثاني. كنبدا من الكف ديالي وانا طالعه نحو الاصابع ديالي، المرة الاولى المرة الثانية بركة. وقبل ما نبرم ندهن يديا بشي فازلين ولا شي حليب ولا شي حاجة هكا تيخلي هذاك الحرير رطب ما كيتشنتوش، وحتى وحنا ملي كنخدموا معاه به ما تيخسرش لينا، تيبقى تيصبر لينا حتى كنكملوا به. صافي ملي برمت كل طرف بوحدو، دابا غادي نجمع الاطراف بجوج مع بعضياتها وغنبرمهم. غير هو طريقه البريم ديال الاطراف بجوج كتكون عكس، وهما مجموعين مع وهما تنخدموا كل طرف بوحدو. كنا كنبداو من الكف نحو الاصابع، دابا غنديروا العكس، حيت الا برمنا بنفس الطريقة راه تيتحل لينا داك البريم الاول. دابا كنبداو من الاصابع وحنا هابطين لعند الكف ديالنا، وحتى غير مرة جوج بركة كتكفي، باش ما بالغنا في البريم باش تيخسر لينا هذاك الحرير وما كيجي زوين. صافي الطريقة سهلة وبسيطة جدا. كنحيد هذيك الشوكة ديالي وراني تحصلت على هذيك العوينة، وقبل ما صافي هكا صافي هاني ساليتو. غير واحد ندير واحد الاضافة، هي انني كنجبد واحد شوية، كنطوندي شي شوية هكا تيبقى شاد قابط، ونصاوب كثير، نصاوب شي 10 بحال هكا ونحطهم اللي نبدا نخدم باش نسهل عليا الخدمة، ماشي انا نخدم بوحده واللي نعاود نبرم حتى هكا تيجي ساهل. وهاد الطريقة كتخليه يصبر معانا.